فيديو تصدر منصات التواصل الاجتماعي عالميا للمطربة شاكيرا، التي قدمت لمحة أسرية مهمة جدا عندما قامت بتقبيل أقدام والدها. نشاهد. Uno. Papá. Va, levanta las piernas, levanta. Mira, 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 mira. Ah, oh yeah, oh yeah. That's what I'm talking about. Yes, sir. Qué bárbaro. كانت هذه لمحة اليوم وتذكير بالدور الأخلاقي المهم جدا.